أهلا وسهلا، نحكيو اليوم عن الحلقة 19 من مسلسل خطيفة والحلقة التاسعة من مسلسل المطبعة. جست ملاحظة صغيرة على الحلقة اللي فاتت فيما يخص موضوع قمر وليزارتيكل نتاعها اللي تباعوا، يمكن يشراهم لها فاروق ولا لا؟ أي احنا تو باش نتلاهاو بالمين ستوري بالصراع الحقيقي، كشف حقيقة فاروق، الصراع ما بين الأخوة ما بين خديجة وآسيا، ولا باش نقعدوا نلوجوا شراهم لها ولا لا؟ كان فما حاجة عطيها لي بالوقت، ماهوش خاطرك الديتاي الامبورطون اللي باش يأثر على القصة، تي بريسك سايد ستوري هي، واحنا عادة في مسلسلاتنا مصلي يعني بنصبوا كل شيء في آخر حلقة. بالنسبة للحلقة هذه عجبني كيفاه بعد السنين هذم الكل تو حست زينب وفهمت المعاناة اللي كانت تعيش فيها أمها، ما يحس بالجمرة كان اللي يعفس عليها، ونراه أحسن أداة لعزة سليماني في المسلسل حتى لتو، حسينا معاها باليأس بالبرود وبالخوف لا تخسر بنتها. شفت كيف نبعدوا على الصياح والبكاء شنو نجموا نعملوا، تتحسن الأمور أكثر، ما نستحقوش البكاء والصياح بالضرورة ديما باش نوريو معاناة ولا أزمة، خاطر الأحاسيس الحقيقية هي الأحاسيس الصامتة اللي ما تتشافش أما تتحس، مش نقعد أنا كل مرة نغرد وندب فيهم، أي واحد ينجم يغرد راه. حلوة بصفة عامة التنشن اللي خلقناها ما بين فرحات وزينب على مريم، وكيفاه حب رجلها يستغل الموقف، لو بكل بساطة راهو متعدين بعض الدراجة على خلقناها مريم، سهلة العملية يعني ما تحتاج برشا عليه نتعبوا في رواحنا زيد. اكيامنا حالفة تخربها على الناس الكل، هي من ناحية على نياتها هي فرشت ويوسف كمل قام بالواجب وقاها من الجنة والناس وفسخ الخطبة، ورجعنا مرة أخرى لنقطة البداية، الصراع ما بين يوسف وجمال ناويين على خلاها بالسيف ما بين الأخوة. أكي زينب بعد مرتاحة إلا ما قالت اليامنة ليوسف هو السبب في اللي صار في وجهها، كعبة بكعبة حتى توفى اللعبة، ماهيش مش توفى اللعبة هذه جملة ضالي. هكا فاروق عاد رماو له قنبله في وجهه وعرف اللي امه ما تجيبش صغار، ما هياش امك ما هياش امك، والاغلبيه بيشوفهم عليه ابوه يحب يطلق، وخونا طبيب مع السر المهني ما يفهم شيء. يمكن ركزنا في المواضيع اللي طرحناها ان نوريو اللي المراه مظلومه، كيف زينب وراجلها يامنا واللي صار في وجهها وعليها، قمر والتصوير الغبيه اللي خرجنا عليها فاروق. يمكن تقول لي كلود مظلوم شويه، يمكن تقول لي الازهر زاد، اما مش بالدرجه اللي ركزنا بها باش نوريو ان المراه مظلومه. نحاولوا نخلقوا شويه توازن، مش ديما المراه مظلومه والراجل خايب، فما امثله توري العكس برشا. نمشيو للحلقة التاسعة من مسلسل المطبعة. مشهد نجيب والباهي عجبني من ناحية إحساس شخصياتنا بالخوف والتوتر اللي خلقته شخصية الباهي، حتى في نظرات نجيب نشوفوه ما كانش يحتاج للكرتوش ولا للدمومة باش يخوفنا، لكن خولة عاد تعمله بكل بساطة، أعطينا المبينات ما نعملوا مشاكل. وكان يجيب عاد في باله بالعبر والحكم نتاعو باش يأثر فيه ويروح. محاولة تقديم فكرة رفض العنف راها ما كانتش ناجحة، خاصة في الحوار ما بين نجيب والباهي، تحب توري انه العنف حاجة خايبة اوكي، دونك لازمك دي زارجيومون قويين، مش حكمهم مواعظ نفوسيو فيهم بالسيف، لا وحتى كان جات في موقف مناسب، الراجل شادد عليه فرد والاخر يقول في محفوظات، السيد يقول له احنا في حرب، ونجيب يقول له الخاين عنده اسبابه. احكي معاه انت مانيش قاعد نبرر في افعاله وما نحبهاش، اما فلسفته الباهي مقنع اكثر من الكلام اللي يقول فيه نجيب، لي زارجيومون نتاعو نجيب كانوا ضعاف، انش تقول انت لهنا جيت تخرج في العنف كحاجه خايبه، الاخي تقلبت الحكايه. خاطر انت لهنا خرجت لي شخصيه الباهي كشخصيه قويه عندها منطق، في المقابل نجيب اللي يقول فيه ما عندوش نفس الاثر، جمله كيكه مسيبه. حمدوله كيف لقفنا الموقف من بعد، كيف ورينا خوله ونجيب يمنعوا في الراجل اللي كانوا شادينه، اما حتى هما يمنعوا فيه استعملوا العنف زاده وقتلوا شكون. صحيح يمكن استعملناها المصلحة، يمكن باش نمنعوا شكون بريء، والله أعلم هو بريء ولا لا، خاطر ينجم يكون يكذب على نجيب وخوله تو سامبلومون، ردود فعل ودوافع كما قال الباهي، عليك قلت فلسفته مقنعة من الحوارات اللي انت خلقتهم له. ما علينا، حيدر خرج من الحبس ما غير لا نعرفوا عليه حد شيء، ملي بوه عطاه فلوس للمحامية، لا شفنا كيفاه فشلت محاولة انتحاره، لا تأثيرها عليه، لا كيفاه خرج. التفاصيل يا صاحبي التفاصيل، يلعب حيدر يلعب، يعني نتعدى من الخطيفة نجي لنا نلقى نفس المعبوك، بالرجل خايب والمرأة ديما مظلومة، يا ما يهديك يا ابني يهديك. نشوفوا علاقة إسحاق أكثر وحبه ليها رغم اللي صار، وعلاقته الحلوة زادة مع حيدر أول مرة يتلاقاو من مدة، فما مشاعر حلوة. الممثل متاع شخصية إسحاق نراه اكتشاف الموسم، نحسه يمثل طبيعي على طبيعته، والله حتى كي بطة كي يسحق بطوطة في وسط هذا الكل. ما شفت كان على الطاهر، الكوميديا اللي في حواراته مش عادية، يقول له أنت ما تركحش أما فما شكون ركح، تشكب على حيدر كيف ما حب، وكتجوع عاد عمل لي جنيدة مش سويت، سلمى وغفران خلع بعضها، تو هذا كوارجي بالله، فتقهم من بعضهم الفلوس الكل، وكي مرت حافظ عاد ما يهمها كان في الانتخابات وراجلها متلفتو مسكين الراجل. مانيش فاهم شنو العلاقه هذه اصلا، اكثر علاقه بارده شفتها في حياتي ظهر لي، طلعت تعرف الي وتخرج معه. هذا بريسك اهم الحاجات اللي شفتهم في الحلقه 19 من مسلسل خطيفه والحلقه التاسعه من مسلسل المطبعه. كالعاده ما تنساوش اللايك والشير والسبسكرايب، ملتقانا الحلقه الجايه.